اهلا ومرحبا بكم في البث اليومي. النهارده انا هعمل لكم حاجه مختلفه. ابني قرر انه عايز كيكه دلوقتي حالا، فانا هعمل دلوقتي كيك اللي انا حطيته في البتاع علشان ما يبقاش فايتكم حاجه يعني. 5 بيضات. يوسف عايز كيكه، قال لي دلوقتي اعملي لي دلوقتي. دول 5 بيضات. هنحط عليهم كوبايه سكر او سكر حسب الرغبه يعني، كيسين فانيليا. شغلت الفرن اصلا من وانا بخلط الحاجات اوريدي، مشغله الفرن على درجه حراره رقم 3 او 180. اوكي. هنحط 250 جرام زبادي. انا دي عندي زبادي من بدري في البيت بقالها بتاع 4 ايام. انا مش عارفه دي كام جرام تقريبا، بس دي 120. انا هحط 3 بصراحه، من الزبادي في الكيك بتبقى احلى من الحليب يعني. فانا هحط دلوقتي 3 علب زبادي. المفروض نحط 250 جرام، بس انا بحب ازود الزبادي بصراحه. ادي كده 2، ادي كده 3. اصلا زبادي الاصدقاء ده برضو من الحاجات الخطيره يعني، علامات في الشيخ زايد. اوكي. كوبايه سمنه او 4 معالق سمنه كبار يعني، بس انا هسيبها تبرد شويه عشان دفيت، وانا مش عايزه السكر والبيض ينزل عليهم السمنه سخنه. كوبايه تاني كنت بعاير بيها. اوكي، نجيب واحده تانيه. كوبايه سكر بس واحده. وممكن تحطوا سكر بودره كمان لانه بيدوب اسرع في الكيك لو انتوا ما عندكوش الخلاط الخطير اللي عندي ده. هنبدا نخلط لحد ما اقول لكم بقى التركايه بتاعه الدقيق اللي انا بحب اعملها دايما في الحاجات دي بتبقى عامله ازاي. طيب احنا المفروض بناخد 2.5 كوباية دقيق. اوكي، 2.5 كوباية دقيق. ممكن تجيبوا الدقيق بتاع الكيك الخاص بالكيك، في دقيق بيبقى خاص بالكيك وفي دقيق بيبقى عادي. انتوا جيبوا اللي انتوا عايزينه. انا عايز طبق بلاستيك. ماشي ماشي. انا عايزه معايا انا كوبايه، عايزه البتاع اللي ده. بصوا بقى، هوريكم دلوقتي السر في الكيكه عشان تطلع نافشه. هو الاختراع ده. نحط دقيق هنا مع البيكنج باودر ونبتدي نخلطه عادي جدا. هيعمل معاكم نتيجه خطيره، والكيكه هتبقى معاكم نافشه وشكلها لذيذ. هنحط 2.5 كوباية دقيق اهو. ادي اول كوبايه. هنحط عليها بيكنج باودر نصه بس، وهنخلي التاني للكوبايه التانيه. نبتدي نخلط. نعم، مش انت قلت لي انا عايز كيك؟ طيب هعملها لك اهو. هاتي كوبايه دقيق تاني. ايوه، الكيكه اللي بعملها لك على طول. ادي كوبايه الدقيق التانيه. هنحط عليها بقيه كميه البيكنج باودر. حطي لي نص كوبايه ونخلط برضه. احنا كده بندخل هوا في الدقيق، فلما تدخلوا هوا في الدقيق ما يبقاش قافش في بعضه لما تيجوا تعملوه. تقفليه بقى خلاص. بصوا بقى، المشكله لما تيجوا تجيبوا بقى البتاع ده لازم تجيبوا نوع كويس، لان احيانا الايد دي من كتر الضغط عليها بتعلق، بضطر استخدمه كده. على فكره مش لازم برضو تجيبوا البتاع ده، انتوا لو عندكم بس مصفى في البيت برضو تقدروا تعملوا بيها عادي جدا. هنبتدي بقى نوقف البتاع ده، نزود الدقيق ايه، واحده واحده.
نص الكميه ونص الكميه. دقيق مش طبيعيه. نزود برضو السمنه مره واحده او واحده واحده عادي، احنا براحتنا يعني. نسرعه بس شويه. حيدر من العراق، تحياتي وكل احترامي، اهلا وسهلا. لا ما عنديش دبان يا احمد ما تقلقش. لسه رشه اصلا قبل ما ابدا. ايه تاني؟ طيب احنا بعد ما هنزود كميه الدقيق كلها، هي دي اتضربت كده تمام. نزود بقى بقيه كميه الدقيق اللي عندنا. دي دخلت مناخيري. طيب نراجع بقى المقادير تاني بتاعت الكيك. كوبايه سمنه او 4 معالق سمنه كبار متسيحين، معاهم 250 جرام زبادي، اي نوع زبادي، معاهم كيسين فانيليا، 5 بيضات، وكيس بيكنج باودر. واهم حاجه الكوبايتين ونص الدقيق يدخلوا مع بعض ويدخل هواء في الدقيق قبل ما نخلطه في الكيك. كده الكيكه جاهزه. المفروض ان احنا بقى هنجيب شويه سمنه ندهن القوالب وندخلها الفرن على حراره 180. زمن التسويه بالظبط تظبطوا المنبه على 30 دقيقه. ممنوع الفرن يتفتح، ممنوع نبص ونقفل تاني بسرعه، لان كده الكيكه هبطت مننا خلاص، ضاعت، ما بقاش في كيك اصلا. 30 دقيقه ننسى الكيك جوه الفرن. 30 دقيقه على حراره 180 هتطلع خطيره، هتطلع نافشه، هتطلع فاتحه جدا من جوه، لان الزبادي بيفرق جدا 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 كمان في الكيك. جربوها وقولوا لي ايه الاخبار، وانا اول ما تستوي هحط لكم الصوره وفيديو في الكومنتس. صباح الفل.